الوغ سلام الدراري، اليوم غادي نشوفوا لي ديمونستراسيون اللي كيتعطاو بزاف في ار ال سي. منهم هما كاينين 4 غادي نشوفوهم ان شاء الله كاملين. منهم هاد لا ديمونستراسيون اللي هي غيقول لك الاستاذ ديمونطري كو دي او توتال على دي تي كتساوي ناقص ار اي او كاري، وغيقول لك من بعد انتربريتي سو ريزولتا، يعني خاصك تقول لي هادي شنو كنعنيو بها، هاد الشيء هذا اللي لقيتي شنو كنعنيو به. اجي بعدا نلقاوها. هانتوما الدراري فوالا هكا كيفاش كنبداو. فوالا عندي او توتال اشنو كتساوي، هانتوما عندي او توتال هنا نبدا بها. او توتال كتساوي او بلس او ام. فوالا هنايا كل حاجه في هادو غادي نعوضها بشحال تتساوي. ها هي او هي 1 على 2 سي يو سي او كاري بلس 1 دومي ال اي او كاري. سي بيان. دابا الدراري خاصنا غير ندخلو الديريفي باش نلقاو دي او توتال على دي تي. الا دخلنا الديريفي هنايا، هاي هادي هي او توتال، الا دخلنا هنا الديريفي غتولي دي او توتال على دي تي كتساوي الديريفي غيدخل حتى على هادو، ولكن ما غيدخلش على هادي كامله، غيدخل على هادو هاهم غير لي فاريابل هذا وهذا. يعني الدراري اش غيولي عندي؟ غيولي عندي 1 على 2 في سي دي على دي تي ديالاش ديال يو سي او كاري بلس الاو كاري ديالي عافاكم ماشي برا الداخل، هذه كامله غيدخل عليها الديريفي 1 دومي ال عاوتاني دي على دي تي ديال اي او كاري. ديالي خاصك هاد الديريفي هذا وهذا خاصك تحسبهم. دابا قبل ما ندوزو نشوفوا كيفاش هادو غادي نديروا ليهم، خصنا نذكروا بواحد العلاقه. ملي كتكون عندك واحد لا فونكسيون او كاري وكتبغي دير ليها بريم، دير ليها الديريفي اشنو تتساوي؟ هي هذيك الاس تيهبط، ها هو هذه كتعاود تكتبها كما هي وكدير ليها حداها كضربها في الديريفي ديالها بريم صافي. هذه الاس ديالها كيهبط وتعاود تكتبها كما هي، عاد تضرب في الديريفي ديالها مزيان. اجي دابا داكشي اللي غادي نديرو هنا وهنا. فوالا دي او توتال على دي تي كتساوي 1 على 2 سي غيبقى بلاصتهم، هذه غتولي هي هانتوما الجوج غتهبط و يو سي غنعاود نكتبها كما هي وعاد ندير الديريفي ديالها اللي هو دي يو سي على دي تي بلس 1 على 2 ال عاوتاني غادي نهبط جوج و اي غنعاود نكتبها وغادي ندير عاوتاني الديريفي ديالها دي اي على دي تي. فوالا ودابا ساليت الديريفي. دابا نبقى ندير الماط. هانتوما الدراري بعدا واحد الجوج هنا غتمشي مع هاد الجوج وهاد الجوج غتمشي مع هاد الجوج صافي. يلا اجي بعدا واحد الحاجه هنايا خصكم تقولوا لي شنو هي هادي. غندور لك على واحد الحاجه وهنا خصك انت تقول لي شنو هي هادي. سي دي يو سي على دي تي هي اي. هانتوما دي او توتال على دي تي كتساوي، المهم هنا واحد مشات، ها هي تبقى لنا هنا يو سي وهذا هو اي بلس عاوتاني هنا مشات جوج مع جوج بقات ليا ال اي في دي اي على دي تي، ال في اي في دي اي على دي تي. الا بان لكم الدراري هنايا عندي اي هنا وهنا نعمل بها من الاحسن. يلا نجي نشوفوا غنفاكتوريزيو داك اي غتولي لنا عندنا اي مضروبه في يو سي، هنا مضروبه في يو سي بلس ال دي اي على دي تي. ملي كنوصلوا الدراري هنا خصنا هاد دي اي على دي تي نحولوها ل يو سي. علاش؟ باش يكون عندنا هنايا في هذاك الشيء اللي داخل الاقواس يكون عندنا غير فاريابل واحد، ما يكونش عندنا يو سي و اي و كيو و يو ار كلشي شلاضه تما، خص يكون عندنا غير واحد. اجي نردو كلشي ل يو سي. شنو هي دي اي على دي تي؟ شنو علاقه دي اي على دي تي بيو سي؟ هادي الدراري شفنا في ار ال سي نيت عندنا دي اي على دي تي كتساوي سي دي او كاري ديال يو سي على دي تي او كاري. غنجيو لهنا ونعوضوها. فوالا غتولي عندي دي او توتال على دي تي كتساوي اي مضروبه في يو سي بلس ال سي دي او كاري ديال يو سي على دي تي او كاري. فوالا يلا دابا الدراري ملي غادي نوصلوا لهنايا غادي تلاحظوا هذا فين كنشوفوه. هذا كنشوفوه في ليكواسيون ديفيرونسيال. واخا مزيان تقول لي واين ايكواسيون ديفيرونسيال استاذه؟ راه كاين ايكواسيون ديفيرونسيال العاديه ديال ال سي بارفي فيها هذا لو تيرم هذا، وكاين ايكواسيون ديفيرونسيال اللي كيكون فيها مثلا ار كبيره بوحدها حتى هي غنلقاو فيها الجزء هذا، و ايكواسيون ديفيرونسيال اللي فيها ار صغيره بوحدها حتى هي غيكون فيها الجزء هذا، و ايكواسيون ديفيرونسيال اللي فيها ار كبيره و ار صغيره. يلا هما 4 ديال لي كا.
كاينين اغات بجوج، اولا كاينه غير ار كبيره، اولا كاينه غير ار صغيره، اولا ما كاينه حتى شي ار. بربعه هاد لي زيكواسيون ديفيرونسيال تيكون فيهم هاد لو تيرم هذا. اين وحده نخدم بها. شوف ليكواسيون ديفيرونسيال ديال سيركوي ال سي بارفي ما غاديش نخدموا بها هنا. علاش؟ لحقاش هادي الدراري حنا قلنا حتى الاخر عاد نقولوا هادي شنو كتعني. انا نقولها لكم دابا. هادي كتعني باللي كاين ديسيباسيون ديال لينيرجي توتال selon le temps، مع لو طون en fonction de temps. راه كاين مع الوقت كاين ضياع ديال هاد الطاقه هادي. بايش ها نتوما ناقص كتعني راه كتضيع. بايش بالمفعول ديال هاد لا ريزيستانس. صافي لا ريزيستانس هي اللي كتضيع ليا الطاقه مع الوقت. هادشي اللي كتعني هادي. واخا مزيان يعني ملي نقول لك انا هنايا غير خصنا نحتاجوا واحد ليكواسيون ديفيرونسيال، ما تقولش ليا حكا نختاروا نخدموا بليكواسيون ديفيرونسيال ديال سيركوي ال سي بارفي. ال سي بارفي ما كتكونش فيه ضياع ديال الطاقه. يعني انا كاستاذ الا عطيتك التمرين ديال سيركوي ال سي بارفي، اخر حاجه غادي نعطيها لك هي ديمونطري ليا هادي ما تتكونش في ديمونستراسيون ملي ما كتكون عندك لا ار كبيره لا ار صغيره. كتكون غير الا كانت وحده فيهم اولا هما بجوج. الا كانت عندك غير ار صغيره غتخرج لك بحال هكا. الا كانت عندك غير ار كبيره غتخرج لك هنا ار كبيره. الا كانوا بجوج غيخرج لك هنا ار كبيره زائد ار صغيره. صافي ها نتوما دابا انايا غنخرجها على اساس كاينه ار كبيره وار صغيره هنا. هاي غتخرج لي هنا ار كبيره زائد ار صغيره ناقص ار كبيره زائد ار صغيره في اي او كاري. عاد نقول لك فوالا الا كانت ار كبيره ما كايناش تخليها هكا. الا كانت ار صغيره ما كايناش تخليها بحال هكا. الا كانوا بجوج راه غيكونوا بجوج هكا. مزيان يلا ها انت حيت بغينا دابا نحتاجوا ار كبيره وار صغيره غنخدموا على اساس كاين ار كبيره وار صغيره. صافي نحيدوا حتى وحده فيهم. غادي خصنا ليكواسيون ديفيرونسيال اللي كتكون فيها ار كبيره وار صغيره. انا حافظاها. صافي انت نورمالمون في التمرين الا كانت عندك ار كبيره وار صغيره تلقى استاذ اصلا عطاك سؤال في الاول كيقول لك جبد لي ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني غتكون عندك بلا ما تحفظها. فهمتي باش تحطها نيشان غتكون داير لي زيتاب وكلشي. انا هنايا حيت كندير غير لا ديمونستراسيون نحطها لكم نيشان. هاي اون UC plus C R plus R DUC على DT plus LC D au carré ديال UC على DT au carré كتساوي 0. ها انت هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال اللي غادي تخرج ليك ديال UC الا كانت عندك R زائد R. صافي بجوجهم كاينين. ها نتوما الدراري دابا لاحظوا معايا هاد لو تيرم هذا فين هو. اجي ندور عليه. ها صافي ها نتوما الدراري الا خلينا هذا هنا نديو هذا الجهه الاخرى باش نشوفوا شحال تيساوي. نشوفوا هذا شحال تيساوي في الجهه الاخرى. غتبقى عندنا هنا يو سي زائد ال سي دي او كاري ديال يو سي على دي تي او كاري كتساوي هذا كامل دينا الجهه الاخرى كان زائد يولي ناقص. هاي ناقص سي في ار بلس ار دي يو سي على دي تي. مزيان يعني هذا يمكننا نعوضوا بهذا الشيء. هذاك الشيء اللي غندير. ها نتوما دي او توتال على دي تي كتساوي اي مضروبه في بلاصه هادشي هذا غتكتب هادشي هذا موان سي ار بلس ار دي يو سي على دي تي. هاد الموان الدراري عوض ما نخليه هنا راه نحيدو من هنا غنردو هنا. صافي مزيان يخرج. يلا دابا الدراري شوفوا معايا مزيان شنو هي هادي. سي دي يو سي على دي تي هي اي. يلا اجي نعوضوها موان اي مضروبه هذاك. ها هي غتبقى لنا هنا ار زائد ار وهذا نعوضوه باي. يلا موان اي مضروبه في ار بلس ار في اي هي ها هي موان اي في اي هي موان اي او كاري مضروبه في ار زائد ار. ها هي دي توتال على دي تي وها حنايا وصلنا ليها وهذه هي النتيجه الاخيره. هادشي اللي يقول لك الاستاذ ديمونطري. دابا الا كانوا عندك ارات بجوج غيقول لك الاستاذ ديمونطري ليا هذه. يعني ان كاين ضياع ديال الطاقه مع الوقت بفعل ار و ار كبيره حيت كاينين بجوج. صافي اما الا كانت غير وحده فيهم مثلا كانت غير ار كبيره غتخرج لك بحال هكا. غيقول لك الاستاذ ديمونطري كو دي او توتال على دي تي كتساوي موان اي او كاري فوا ار كبيره. الا كانت عندك غير ار صغيره غيدير لك بحال هكا موان اي او كاري فوا ار صغيره. الا كانوا بجوج غتخرج لك بحال هكا. المهم انا وليتها لك وعاد نتايا بحال مثلا نتايا حفظ هذه مزيان وعاد شوف التمرين ديالك. الا كنتي كتخربق دغيا شوف التمرين ديالك كانت بانت لك كاينه غير ار صغيره غتكتب ليه اي بويسكو ار كبيره كتساوي 0 دونك عاود كتب ليه هذه كامله
غير هذه ما تكتبهاش صافي، باش ما تقولش يا استاذه راه نتخربق الا ما كانتش ار صغيره، عاودي لي مال الاول وريني شنو نحيد. حفظها كامله وتا الاخر وقول لي حيت ار كبيره كتساوي زيرو اذا راه كذا صافي، وحيدها عاود كتب نفس النتيجه وحيد ار كبيره صافي. مزيان. عاوتاني كذلك مثال بالنسبه ار صغيره. دابا نشوفوا لا ديمونستراسيون الثانيه.